اللهم صل على محمد وآل محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. يا نور يا برهان، يا نور يا برهان، يا مبين يا منير. يا رب اكفيني الشرور وآفات الدهور، وأسألك النجاة يوم ينفخ في الصور. يا نور يا برهان، يا نور يا برهان، يا مبين يا منير. يا رب اكفني الشرور وآفات الدهور، وأسألك النجاة يوم ينفخ في الصور. وصلى الله على محمد وآل محمد. صدق الله العلي العظيم.